عندي واحد قصيدة على ارتفاع ضغط الدم. معكم دكتور محمد سيد فضل كريم بيباني. إذا كان لديك صداع كثيرا وأنت تنزف من الأنف أيضا، إذا كان هناك طنين في أذنك وحتى زوجتك تخاف من غضبك، أسمع صحتك ليست جيدة إطلاقا، عندك ارتفاع ضغط الدم إمكانا، عليك أن تأخذ بعض الأدوية وإلا أنت خسران، ما في شيء لدي. لا تدفع نفسك إلى تلك الاتجاه، ماذا ستفعل إذا فشل الكلى؟ أما جلدة القلب بس معاذ الله، جلدة بالمخ أكبر لا سمح الله. تعال أعطوك نصائح الهامة، هذه النقاط لكل الناس العامة. أولا يجب تناول الملح قليلا، وأفضل شيء لك لا تأخذها تماما. ملح إذا كان هناك في الغذاء كافي، إنها ليست خطير بل هي صافي. اجتنب من لحوم البقر والغنم، الأسماك أفضل وجبتك. نعم، يجب أن تأكل الفواكه والخضروات، المكسرات أفضل من الحلويات. قالوا ليس بديل للجوز ترى مرة كويس لكوليسترول وضغط الدم كذا. أرجوك سوي رياضة كثير، تصدقني هذا تنفع كبير. ضغط الدم تنخفض لو تمشي أو تجري لحياتك، الله خليك أجري. ضغط الدم تنخفض لو تمشي أو تجري لحياتك، الله خليك أجري. الممارسة تنشط القلب كالحديد، يعني الممارسة الرياضة بأي نوع، يعني الممارسة تنشط القلب كالحديد، كأنك أنت مثل مولود جديد. وفي النهاية أقول لك أو ما أقول لك، خلاص اليوم أنا أدعي لك، يعني لا تنسى ممنوع التدخين. الله زوجك، قل آمين. وشكرا.